بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف أنبياء الله المرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أوجه رسالتي هذه إلى المسلمين أجمعين، وإلى إخوان الأنصار، وإلى كل من آمن برسالة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبنبوءاته التي أوحى الله عز وجل إليه بها. فقد أخبرنا وبشرنا وأنذرنا بما كان وما هو كائن وما سيكون في مستقبل الزمان. ومما أخبرنا به أنه سيكون أحداث قبل الساعة وقبل أماراتها الكبرى، وعلامات قبل ظهور المهدي عليه السلام. وها هي هذه الأحداث نراها اليوم أمام أعيننا، تترى الواحدة تلو الأخرى. فيا أيها المؤمنون، إني أنصحكم في هذه الأيام بأن تتهيأوا لأحداث كبيرة قادمة، أحداث ربما يكون فيها حروب طاحنة، أحداث ربما يكون فيها حصار شديد، فيكون جوعا شديدا، وربما تكون سنة الجوع. فأعدوا أنفسكم وهيئوا لأبنائكم وأهليكم ومن تعولون، هيئوا حاجاتكم من الطعام، وخزنوا ما استطعتم إلى ذلك سبيلا. وأقل القليل لو أن تعدوا لأنفسكم شيئا من التمر أو الدقيق أو غير ذلك مما تستطيعون عليه لتلك الأيام الحالكة الشديدة. فإني أشعر أن الأمر قد اقترب، وأن الأحداث قد تراكمت. وما يحصل اليوم بين إيران من جهة وأمريكا من جهة أخرى، ومحاولة ترامب فرض العقوبات الاقتصادية على إيران في النفط ومنعها من تصدير حاوياتها النفطية، يدل على تصعيد كبير في المنطقة، ربما يحدث مجاعة كبيرة. وقد تحدثت الآثار عن ذلك، ومنها ما كان في الأثر: إذا رأيت في رمضان عمود نار من قبل المشرق، في روايات 3 أيام وروايات أخرى 7، فأعد طعام سنة، فإنها سنة جوع. وإيران هي من دول المشرق، فلا أدري سيكون هناك ضربة نووية أو ضرب بعض الناقلات النفطية التي ستشتعل من جراء تلك اشتعالا إلى 7 أيام أو 3 أيام متواصلة، وربما يعني بها تلك الصواريخ العابرة للمدن وللقارات ولغيرها. المهم، كان لزاما علينا أن نحذر المسلمين أجمعين في أقطار الأرض وفي كل الدول على أنه ما إذا أقدمت إيران على إغلاق مضيق هرمز، وكذلك ما سيحصل من تداعيات في المنطقة في باب المندب وغيره، وتدخل كل القوى والتحالفات في هذا المنع الاقتصادي الذي سيتبعه حرب ربما تكون دبور عبوس على المنطقة، ومن جرائها يحصل تداعيات أخرى من منع للاقتصاد ومن الواردات والصادرات وغيرها.
ربما تتسبب في مجاعة كبيرة. نعيد ونكرر: كان لزاما علينا أن نحذر المسلمين قاطبة بما حذر منه نبينا صلى الله عليه وسلم. وماذا نعد؟ فيوسف عليه السلام كان سببا في نجاة أمة بكاملها من قحط عظيم كان سيجتاحهم في تلك الآونة. فلربما إذا عملنا بما ذكره لنا نبينا صلى الله عليه وسلم سينجينا من كارثة عظيمة ومجاعة كبيرة، وهي عملية التخزين لبعض الأطعمة لما يكفيك لسنة، أو أقل شيء لما يكفي ل6 أشهر من أقل الطعام، سواء قلنا من تمر أو دقيق أو غير ذلك مما يسهل. وإني أنذركم أن حكام الدول العربية وغيرهم من حكام مقاطعات سايكس بيكو إنما همهم أنفسهم وأبنائهم، ولا يهتمون بأمر الأمة، فكما يقال: إما أنا وما بعدي إلا الطوفان. فهم سينجون بأنفسهم وسينأون بأبنائهم وسيهربون بطائراتهم وسيتركون الناس للطوفان. فيا أيها المؤمنون، ارجعوا إلى ربكم واستغفروا الله عز وجل وتوبوا إليه، وادعوا الله أن يرفع عنكم هذا العذاب وهذه الكارثة العظيمة، واعملوا بما ذكره لكم نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم، فأنتم في كلا الحالتين إن خزنتم من الطعام هذا أنتم الرابحون، سواء حصلت الكارثة أو لم تحصل، فإنما أنت الرابح، لن تخسر شيئا، وإنما ستكون مكاسبك عظيمة. أسأل الله عز وجل أن يرفع عن الأمة الضنك والشدة، وأن يبعد عنها هذه الحصارات الاقتصادية والحروب والدمار، وأن يبلغنا وإياكم ظهور الإمام المهدي عليه السلام وبيعته بين الركن والمقام، إنه على ما يشاء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.